السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كاع ملاح، ان شاء الله تكونوا كاع غاية. مرحبا بكم في قناتي ومرحبا بكم في فيديو جديد. جيتكم اليوم بالفيديو تاع نهار اليوم اللي هو كيفاش يخرج لي ال fond de teint تاعي parfait، يعني بشكل مثالي وبشكل شباب اللي ما فيهش الخطوط واللي ما فيهش هكا يبانوا هذوك القشور تاع الوجه ويبانوا اذا كان وجهك ناشف ما يبانوش فاني المسامات اذا كان وجهك دهني، وثاني باش هكا ما يبانش بلي انا دايرين حاجة هكا بيضة على وجوهنا هكا اللي كنت تعرفوا هذاك المنظر اللي يخلع وتتشوكي كي تشوفيه. وثاني باه ال fond de teint تاعنا يشد لنا كاع النهار، ماشي غير ساعتين من مورا اللي نخرجوا ولا 3 سوايع يروح لنا. هو ما غاديش يشد لنا كيما نقولوا كاع من 8 ل8، بس غادي يشد لك مليح par rapport على يعني على تاكلي به، دوري به، بين بلايص اللي تمسحي بيهم ب lingette ولا بال papier mouchoir ولا يروحوا لك، وبلايص ثاني الخمار لا كنتي ديري خمار ولا نواظر لا كنتي ديري نواظر. هذه حاجة مكاش fond de teint، مكاش اللي يكذب عليكم ويقول fond de teint يغطي لكم هذيك البلاصة. وثاني باه ما نضروش هكا البشرة تاعنا، surtout لا كنتي تخرجي كل يوم تقراي ولا تخدمي ولا عندك شغالاتك، ماشي ديري حاجة ثقيلة على وجهك اللي تبلع لك المسامات. ونصيحة من عندي انايا اللي هي تقدري تستخدمي ال BB crème بشكل يومي وال fond de teint غير بشكل نهار اللي يكون عندك حاجة رسمية ولا حاجة تكون عندك فيها مناسبة ولا اي حاجة. المهم البنات نبداو باول خطوة. اول خطوة اللي هي اول حاجة كي نغسلو وجوهنا الصباح ونبغيو نديرو ال fond de teint تاعنا لازم الترطيب. انا راني نستخدم هذه Hydrance تاع Avène نرطب بها. صراحة البنات هذه كما تشوفوا هدرت عليها في كيف تخلصت من الحبوب اللي كانت عندي في وجهي، ودروك راني نخبركم الصوالح اللي نديرهم انا بشكل يومي، ماشي بحالك اشهار ولا ما عليكم. تعرفوا بلي ما عنديش مع الاشهارات، وثاني القناة تاعي صراحة ماهيش كبيرة كاع ديك الدرجة اللي تراسلني شركة مثل Avène وندير معاها اشهار، ولكن من هاك ندير اشهار غادي نخبركم في بداية الفيديو البنات، ويعرفوا بلي هذا رايي الصريح جدا في هذا المنتج. صراحة هذه ترطب علامة البنات، انا بشرتي normale كما هما كاتبين هنا peau sensible normale mixte، يعني بشرة مختلطة. وانا صراحة جربتها البشرة الدهنية الجافة، يعني كاع انواع البشرة وخرجت عليهم. يعني ترطيب ماشي حاجة مهمة، قادر ديري Nivea Soft، قادر ديري Kaliderm هذيك اللي خارجة جديدة. انا صراحة مانيش مجربتهم، كاين انا الحاجة اللي نجربها وتعطيني نتيجة هي اللي نشاركها معكم، وهي ثاني اللي هكا نعطيكم فيها يعني رايي الصريح. ما نجمش نعطيكم حاجة مانيش انا مجربتها. من وراء اللي نصنعو تستخدمي primer. ال primer كل وحده اش دير. انا مع اللي وجهي كان فيه الحب واحد الايامات، و يعني كي يكون عندك الحب يكون عندك مشاكل البشرة. صراحة انا وليت نخاف ندير هذوك ال primer اللي نشروهم برا. شريت تاع ال pharmacie هذا Cicalfate Avène، كما راكم تشوفوا راكم نقول لكم القوام تاعه يجي شوية سميك، يجي شوية غليظ، ما يجيش كيما نقولوا كيما المرطب ويبلع لك المسامات تاعك، وثاني يخلي لك البشرة تاعك علامة هكاك شغل كاع موحدة، ويصغر لك المسامات تاعك بحيث ما ها كما كنتو تشوفوا كيفاه يجي داير. ها كما تشوفوا شوية جاي لزج كيما هكا، باه ما يخليش هذيك ال fond de teint تدخل لك في المسامات تاعك وتبلع لك يعني دير لك مع الوقت مشاكل في البشرة تاعك، ما تخليهاش تتنفس. لازم حماية اي fond de teint مهما كان نوعه، مهما كانت la marque تاعها عالمية وغالي غالي بزاف، غادي ياثر لكم على البشرة تاعكم بالطول ولا بالوقت، ولا يعني هو غادي ياثر. حرزوا روحكم البنات. الحاجة الثالثة اللي هي واقي الشمس بينا، انا كما عملت لهم بلاد تاعهم. انا ندير هذا تاع Avène، وصفته للطبيب تاع الجلد، وراني هذه الزوجة اللي راني نخدم بها. هذا teinté، نشري teinté خاطش انا ما نديرش fond de teint بشكل يومي، نديرها deux fois par semaine ولا trois fois par semaine، وندير هذا Avène نديرها بشكل يومي. Même لا بغيت ندير fond de teint نديرها ومن بعد ندير fond de teint، لاخاطش الشمس دير لي تصبغات، دير لي الحب، دير لي جفاف، دير لي كلش في البشرة تاعي. صراحة البنات هذه قاعدة، واقي الشمس ما تستغناوش كاع عليه. من مورا واقي الشمس عندنا الحاجة اللي انا نهضر عليها في نهار اليوم واللي هي ال fond de teint. انا عندي نستعمل هذه الفترة التالية، يعني نستعمل في زوج fond de teint مخلطين. عندي هذا تاع Note درت لكم عليه فيديو واللي جاي شوية. ماهيش تغطيه كاملة كاملة، يعني médium، يعني ما يبينلكش كلش. اذا بغيتي تديريه médium يجيك médium، اذا بغيتي تديريه تغطيه كاملة ثاني يجيك تغطيه كاملة. هذا Avène. عندي ثاني هذا تاع Flormar، واه هذا ثاني تاع Flormar. هذا جاي mat، وهذا لا جاي شوية glowy، فيه شوية glowy، فيه ال SPF 50. صراحة البنات هذا هايل، انا جربتهم بزوج عجبوني بزاف. نجو للطريقة تاع ال fond de teint تاعنا. نديرو قطرة، نديرو شوية الكمية اللي انا محتاجينها تاع fond de teint على يدينا، نخدموها. لازم beauty blender تكون original، يعني راها متوفرة في كل بلاصة كما قلتو. نشمخوها بالماء. هذه البنات تكون صغيرة، لازم تشربيها مليح مليح بالماء. انا هذه هي la couleur تاعها، ماشي مسخه، la couleur تاعها في ال marron. déjà عندي وحده جديدة نوريها لكم بلي هي la couleur تاعها دايرة هكا. ها هي وينها la couleur تاعها دايرة هكا. شوفوا هذه الماركة البنات، هذه الماركة كيسموها، المهم هذه هي الماركة ديروا لها capture ولا. هذه هايلة البنات، وتشمخوها مليح. كي تشمخوها نهار غادي تشد لكم شحال من يوم هي مشمخه. خدموا بهذا الجانب، شوفوا كيفاش مقطعه. ديروا كيما هكا الضربة الاولى هكا على يدكم، كي يتوزع داك ال fond de teint على يدكم وزعوه على البشرة تاعكم. بعد اللي خليتوها تريح هكا من هذاك المرطب، من هذاك ال primer واقي الشمس، تابليكوه هكا حتى يدخل كاع في البشرة تاعكم. هكا قلت لكم ديروا بهذا، ومن بعد ديري بهذ الجهة هذه تمتص لك كاع الزوائد اللي غادي تجي في البشرة تاعك من ال fond de teint، وتبان شكلها طبيعي وشباب بشكل يومي اللي ماشي كاع مبالغ فيه. لازم ال fond de teint، لا بغيتي تغطيه متوسطه وقليله ديري بال beauty blender هذه. اذا بغيتي تغطيه كاملة full coverage، هذه تنجمي تشمخيها بالماء ولا بالماء الورد. انا بالنسبة ليا ماء الورد مع الوقت غادي تولي دير ريحه ماشي شابه اللي باينة بلي غادي تكرهيها. ايا كما قلت لكم، اذا بغيتي full coverage، يعني تغطيه كاملة، خدمي بال pinceau، appliquer ال fond de teint تاعك بال pinceau ومن بعد فوتي عليه بال beauty blender. باينة البنات باللي صباح وهكا بشكل يومي ديروا بال beauty blender باش ما تبان لكمش وما تدخل في البشرة تاعكم مليح. ومن بعد باينة باللي ثبتوا عندي انا هذا ال poudre compact powder، هذه يعني بودره مضغوط، مش عارفه يقولوا لها هكا. المهم ماهيش هذيك ال loose، ماهيش البودره الحرة. عندي هذه بزاف شابه فاني. هذه انا صراحة ما نبغيش هكا كاع الوجه تاعي ندير له fond de teint poudre، نبغي نديرها في مناطق يعني تاع فوق ال concealer، خاطر عندي les cils شوية étachés، ندير له باش ما يماركيش. عندي ندير ثاني شوية عند النيف تاعي، خاطر فما T-zone، منطقة ال T-zone منطقة اللي تتزيد عند اغلبية البنات. المهم كان هذا هو بنات فيديو تاعنا اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم، ان شاء الله تكونوا استفاديتوا. نقول للمشتركين تاعي جدد كاع مرحبا بكم، وان شاء الله تستفادوا مني. اذا كنتوا ديروا نفس هذا الروتين جاوبوني البنات، واذا كان عندي كاش غلط ولا راني ناسي كاش حاجة ثاني خبروني البنات، راني نقرا تعليقاتكم وراني نجاوب كاع على تعليقاتكم. كما قلت لكم اذا كان يعجبكم المحتوى تاعي خلوا لي اشتراك في القناة، واذا عجبكم نهار الفيديو تاع نهار اليوم خلوا لي j'aime اذا عجبكم الفيديو باش هكا تشجعوني وندير لكم محتوى شباب. المهم البنات، تهلاو في رواحكم للفيديو الجاي ان شاء الله، بسلامه.